مساء الخير. الاهلي بيفلت بنقطه التعادل قصاد انبي، والحقيقه اداء الاهلي الفتره الاخيره افضل وصف ممكن يتقال عليه انه اداء مناسبات. يعني عندك ماتش في بطوله مهمه مثلا زي الانتركونتيننتال، زي ماتش في افريقيا، لا هتلاقي لعيبه بتلعب كره نظيفه، بيموتوا نفسهم، بيكسبوا، بيقدموا اداء كويس. اما بقى انت بتلعب في الدوري يا معلمي، انسى بقى. اداء تجاري بحت، اخره يعني يخليك تكسب الماتش بالعافيه، او زي ما انت شفت كده 6 نقط الاهلي بيضيعهم في اول 6 ماتشات. اعتقد ده ما حصلش من سنين طويله. انا كنت لسه الاسبوع اللي فات منزل احصائيه كده ان الاهلي، اعتقد ان من سنين السنين الاهلي ما ضيعش 6 نقط في اول 6 ماتشات في الدوري. دايما الاهلي كان بيبدا بدايه قويه، بياخد بوينتس كتير في الاول، ممكن يسقط في النص وبعدين يرجع تاني يكمل في الاخر، لكن ان هو يوقع 6 نقط في اول 6 ماتشات بالاداء، آه، انا بالنسبه لي ده اداء متخاذل. يعني بمعنى، خلينا نقارن كده. احنا مثلا عندنا في الزمالك الناس متضايقه من الاداء، لكن في نفس الوقت احنا مدركين تماما ان اغلب اللعيبه او عدد كبير من لعيبه الزمالك ده اخرها. يعني هي ما عندهاش اكتر من كده. انا متضايق منه لان انا حاسس ان ما ينفعش اللعيب ده يلعب في الزمالك، لكن انا عارف ومدرك كويس ان اللعيب ده اخره كده، هو لعيب مستواه كده. لكن انا لو من جمهور الاهلي وبشوف لعيبتي بالمزاج بيعملوا ماتشات كبيره وبيموتوا نفسهم وبيكسبوا فرق كبيره، وفي نفس الوقت على الجانب اخر ماتشات تانية اسهل بكتير بيلعبوا بالاداء ده، الاداء المتخاذل دوت، الهادي ده، اللي هو حتى فكره لا ده اهلي البلاس 90، ده مش عارف ايه، لا احنا في الاخر بنكسب. ده بالعكس ده دلوقتي بقى بيحصل. بالعكس، ان في فرق كتير بقت بترجع على الاهلي في الدقيقه الاخيره. النهارده ده كان هيحصل لولا ضربه الجزاء الراجل حطها في السما، لكن ده كان هيحصل. ماتش برضو زد على ما اتذكر، زد كان ليه بينالتي في الدقيقه الاخيره ما اتحسبتش، برضه هو اللي كان هيرجع في الاخر مش العكس. مش بقى لا الاهلي بيبقى متاخر او متعادل وهو اللي يجي في اخر دقايق يلعب بقى ويموت نفسه ويكسب. فالحقيقه انا مش عارف ده سببه ايه. الاهلي عنده كواليتي كويس. جمهور الاهلي يعني الناس صحابنا الاهلاويه بيجي يقول لك لا احنا عندنا نقص وعندنا بتاع، لا انا اسف يعني بالمقارنه بكل فرق الدوري يمكن باستثناء بيراميدز. انت عندك سكواد ممتاز جدا وعندك عمق في التشكيله في اغلب المراكز، جايز باستثناء الاجنحه. انت عندك مشكله فعلا في الاجنحه، لكن غير كده لا انت عندك لعيبه. وانا اسف يعني اكيد انت سكوادك حتى لو انت شايفه ناقص فهو احسن من سكواد ام بي، واحسن من سكواد زد، واحسن من سكواد الاتحاد، والفرق اللي انت ضيعت قصادها نقط. فانا مش عارف ايه اللي حاصل. احنا اكيد، انا سعيد اكيد، لكن لا ظاهره يعني ممكن نتناقش فيها. ليه الاهلي بيلعب كده في الماتشات بتاعت الدوري تحديدا، او الماتشات اللي هي مش مهمه، مش منوره، مش عليها السبوت. ومناسبة ملحوظة تانية برضو، حتى جماهير الأهلي اللي هي بتحضر الماتشات بتيجي في الماتشات العادية بتاعت الدوري وما بتلاقيهاش. زي النهارده المنظر في الاستاد اللي بيتلعب عليه الماتش، عدد قليل جدا من اللعيبه من الجماهير. برضه ده امر غريب، وانا لاحظته مؤخرا ان ماتشات الدوري بتاعت الاهلي اللي هي العاديه، يعني اللي هو مش بيلعب فريق كبير، عدد الجمهور فيها بقى قليل جدا. فتحس ان الجماهير بقى عندها نفس شعور اللعيبه، اللي هو لا ده ماتش سهل، لا يا عم ايه فكك، انا مش لازم يعني اطخ المشوار للاستاد، هنكسبه ايه باقل مجهود ممكن من اللي في الملعب ومن اللي في المدرجات. على العموم الدوري السنه دي واضح ان هو هيبقى مثير غير متوقع. ربما في النهايه برضو اهلي وزمالك وبيراميدز هم اللي ينافسوا على البطوله، ولكن فكره الدور الواحد دوت جولات قليله، 17 جوله بس، فجاه هتلاقي نفسك خلاص موجود في الامتار الاخيره من الموسم وانت ممكن ما تلحقش نفسك. وده برضو امر اظن سلبي بالنسبه للاهلي. الاهلي يحب الماتشات تبقى اطول، يحب الدوري يبقى اطول عشان يعرف يلم نفسه ويرجع ويستغل تعثر المنافسين. كل ما العدد المباريات يبقى اقل، اعتقد دوت ممكن يشكل مشكله للاهلي لو ما تدركش فكره السلبيه والتراخي اللي هو بيأديها في المباريات بتاعت الدوري. معانا موسم قوي ومثير والزمالك في الصداره، فانا متصدر وممكن تكلمني عادي.